الجيش المصري بشكل أو بآخر فتح منافذ لحركة حماس بدخول الأسلحة، هل هذا ما كنت تقصده؟ يا أستاذنا، طيب يعني خلينا يعني الله عرفوه بالعقل. طيب يا أخي، كيف دخلت الأسلحة هاي لحماس؟ من وين دخلت؟ دخلت من البحر؟ لا، دخلت من مصر. يعني كيف دخلت من مصر؟ المسيرات كيف دخلت؟ ما في معزة بتدخل لقطاع غزة إلا مصر تعلم فيها. يعني هاي مسألة بس، لكن الناس للأسف ما بيفهموا. الناس بس شاطرين يسبوا ويشتموا، وتشوف هذول الذباب الالكتروني لانهم بدهم يحطموا معنويات مصر، بدهم يكرهوا العرب باي دور لمصر يتعلق بالقضايا القوميه الاساسيه. مصر الان تستعيد دورها، مصر الان يعني تعود الى ماضيها، خلص انكشفت اللعبه والقرة. لاحظ حتى الان مصر لا تقوم باي دور وساطه، لاحظ.